مرحبا بنات، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وعافية. حبيت هنا اراويكم ورداتي الحلوات. هاي الصبح صورتهم. بس بنات شوفوا هذا عندي الياس، ما ادري شنو دا يطلع بيه. اذا تعرفون اكتبولي بالتعليقات شنو استخدم له. طلع ورد وبعدين طلع بيه فد شي ناعم، ما اعرف حشرة او يعني تمرضت الياس، ما اعرف. هاي راسقي، هاي شجرة مال زينة. عندي اشجار هيك صغيرونة حاطتها بالباب، اعتني بيها وصارت حلوة، بس ما ادري انصابت. وهنا رحنا للماركت جولة سريعة، حبيت اخذكم ويانا. ماركت كلش حلو، يعني شنو تحتاجين موجود بيه. هاي الفواكه، سلطة الفواكه، خضار، فواكه، خضرة كلها مغسولة ومعقمة، عصير fresh، شنو يعجبكم؟ أسماك، دجاج، هاي الخضرة كلها مغسولة ومعقمة. حتى أسعارهم زينة، يعني مو كلش غالي. هنا الألبان والأجبان، أدوات المطبخ، كل شي يعجبكم، كل الماركة الأصلية والزين. بس الأدوات الكهربائية يعني شوية غالية، مو غالية يعني لأن أصلية هذا يكون سعرها. هاي هنا أدوات المطبخ، كوابة كلش حلوات. هاي الكوابة كل 6 ب28 تقريبا أو ب25 حسب الشكل مالتها. هنا عندهم أفران مال صمون ومعجنات. اكو مطعم داخل الماركت. شنو يعجبكم اكو موجود، حتى ما تطلعون لي برا، كل شي موجود. هاي هنا صعدنا مرة ثانية دا ناخذ اغراض، بعدين خلصنا ورجعنا للبيت، سوينا غدا بسيط، سوينا باقلة بالدهن الحر وسلطة كلش طيبة صارت، عالسهولة، اختصار هم للوقت. تغدينا وخلصنا، حضرت دولمة. الثاني يوم لفيت ورق عنب وبقى شوية من الحشوة مالتها، خليت بصل وبوتيته وطماطة، خليته فوق أوراق العنب. وهنا خلصت وحضرنا البيتزا للعشاء، صارت بيتزا تجنن ولا أروع من عندها. 3 أشكال بيتزا سوينا، سهلة وبسيطة وحلوة وما تاخذ وقت هواية. إن شاء الله يعجبكم فيديونا لهذا اليوم. بنات لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات. دمتم في حفظ الرحمن، مع السلامة.